طبعا شكد اكو فرق من السما للقاع بين شغلنا العراقي وشغلنا الصيني. شوف هسه هذا هو صار عليش هالقد تفرك بيه. شوف شوف يظل يفرك بيه. شوف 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 شوف، والله عمي ما يلحقون شغل العراقيين، لا وحق رب الكعبة. شوف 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 بس يفرق عمو، مو هيك مو هيك. شوف بشرفكم مقتنعين بيه؟ والله انا ما مقتنع بيه، انطي 1 من 10. زين صح موادهم نظيفة وحياتهم نظيفة، زين بس ما يلحقون شغل العراقي ابد. شوف يقلب الماء، يقلب الطارش، هذا مصاب، هذا شغلنا احنا العراقي. شوف بسم الله وما شاء الله. زين والله عم يلحقونا، والله اذا جو للعراق ما يدبرون، ما يدبرون. شوف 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 هذا الشغل الله. زين احنا هيك نضرب الاسطار ونوم نرجع نجره وننفض. هم لا، هم يضربون حياطين وخبط وهو يظل يفرك بالشسمه. عمي هيك كومة بالحائط واطلع، اكو تريشه تقص واكو مواش خشب تسخن. شوف والله عم اتحداهم اذا يضربون هيك اسطار. زين بس الله عليكم يا احسن اسطاري لو اسطار هذا الصيني، يعني شغل العراقي لو شغل الصيني. شوف شوف الفرق بين السما للقاع. تحياتي لكم. سعر 3000 وشباب تغريز و100000 هديه او 3.5 3.5.